الو مرحبا. مين معي؟ ست مريم. مين معي؟ يعطيك العافية، معك الي. خلص الله معك، ما تحكي ما تحكي. ما خليني اسالك سؤال بس بعد ما سالتك. الو ست مريم، بعدك معي؟ سكرت الخط بعد ما قلت شيء. ما عم حضر اسئلة انا، فينا نرجع نتصل فيها معلش؟ هات ايميل وبس. دلوني عليك لحتى اتحكم، ممكن بس تسمعيني اعملي معروف؟ ما في، ما بسمع ولا بحكم حدا وما بجاوب هالسؤالات ميتة، عندي طفل بحضني. ما بعد ما سألتك يا ست مريم. أموات كلكم. ست مريم أنا بعد ما سألتك.